تبغيناش، ما تبغيناش، غير خطينا، اخرج من حياتنا، اخرج من حياتنا. راك كي ذاك الجن، راك كي ذاك الجن اللي ساكن في الواحد، اخرج من حياتنا. انا بلادي لاباس عليها، ما عندها ما خاصها، زينه. انت في تيارت؟ شعبها زين. انت في تيارت؟ واه واه، انا في تيارت. وانتم اختي ما انا مالها تيارت. هما ما عندكمش حتى الماء. الماء هذيك ازمة وفاتت عليك، حسب نتايا. نوري لك دروك راهي عين تسيل، نوريها لك. تلقي نخرجك نوريها لك. تلقي الماء نسمعوا، بغيت نسمعوا. citerne ديال الدار الصغيرة عامرة والكبيرة عامرة بجوج. هي ودي كل شيء عامر وراهي دروك راهي تسيل غير وحدها. وماشي تلقي مويها، تلقي الماء الماء الماء. سمحت الماء صايب. وزيدي الجهد، زيدي الجهد، جهد جهد. حسب عندي انايا ال citerne كبيرة تاع اللي بغيت ال citerne الكبيره، انت تلقى لي غير الصغيره، تلقي ال citerne الكبيره. صافي، خلي لك مويها، خلي لك ديك المويها، خلي يا ربي تسمح لي. لاباس عليكم؟ لا بالله. والله غير بغيت نسولك غير حاجة، انت على عايش لنا حياتنا وماكش عايش حياتكم. كتعجبني الجزائر اختي. يعجبك يا خويا، مرحبا بك، بس عيش حياتك، عيش حياة بلادك. هي الجزائر. صح، جاي تعيش لنا حنا حياتنا، كار طاحت، قدر الله وما شاء فعل. اديها من المسؤولين، اديها من الشعب. شوف، الشعب مسؤول، المسؤول مسؤول، كلنا مسؤولين، نتحملوا مسؤوليتنا لرواحنا. دقيقة خليني نجاوبك وهدر على روحك، تهدرت فيما فيه الكفاية. انا ما دويت لا على car لا على طوبيس، انا كندوي على الفيزا اختي. خليني انا في شحال من يوم نحاول نطلع معاك من نهار اللي طاحت عندنا ال car وانت كالي روحك، عينيك شوك كحالو من دخل نطاطي علينا وطلع علينا. لا علينا، لاهينا غير حنا وخلي روحكم. يا ابن عمي بزاف يا خويا، تأمن كاين شي صوالح في بلادنا نسمعهم من عندك انت، والله ما نسمعهم في بلادنا، من عندك انت يوصلني الخبر. كي ما نبغي نعرف على بلادنا حاجة تجي عندك انت باش نعرف عليها يا خويا. انا راه خصك تشكريني وتبوسيني حيت انا اللي كنوريك شنو واقع. حاجة لا نبوس واحد كيما انت، خ نيتك ça va pas. انا راه خصك انا نشدك، انا نقول لك شكرا، مرحبا بك. يا والله العظيم بغيتك غير كاش نهار تحكي على حاجة صرات في بلادكم، وخلي بلادكم في حالها وجاي لينا حنايا عايش لنا حياتنا. خويا سمح لي، يعطيني قلبك، يعطيني قلبك نعيش به غير نهار، يعطيني قلبك نعيش به غير نهار. قسما بالله كارثة. الجزائر، شوف انا باش نشرح لك، انا قريت في المدرسة الابتدائية الجزائر، وقريت في ال collège الجزائر، وقريت في ال lycée الجزائر، وقريت في القراية الكبيرة مع الكبار الجزائر، صافي، وخدام. تسمى راهي تمشي في دمك، تسمى راهي محرحراتك الجزائر، حي عليا وصاي. الجزائر الجزائر، ما كنعرف ندير حتى حاجة من غير الجزائر. باينة راهي محرحراتك. شنو المشكل؟ عادي، حاجة زوينة. لا خويا ماشي زوينة خويا، لها في راسك بزاف، نقص شوي، بدل شوية، خلينا باش ما نكرهوكش، على الاقل بدل شوي، بدل. انا كنعرف غير الجزائر. واش انا كنعايركم؟ لا. كنسبكم؟ لا. بصح عايش، المشكلة انك عايش لنا حياتنا اكثر من اللي عايشينها حنا. انا بغيت نعيش حياتك هو انا. كارثة خويا. عادي عادي، ما فيها حتى حاجة. والله اما الخطأ ما نلقاش كاع شنو نقول لك. قولي اللي بغيتي. ها فرنسا، ها فرنسا، ها ما داروا، ها بتبون، ها كلها اللي راهو لاهي في روحه، والله لا كلها اللي راهو لاهي في روحه، غير انت اللي عايش للناس. كنعرف غير Algérie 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 mon amour. هذا اللي قال لي راهي تحبك رضوان، تحبك حبوبه وتعضك كلبه مكلوبه ان شاء الله. وين نحبه؟ وين؟ واش فيه يتحب؟ واش فيه حياة تتحب؟ غير ربي يقول لي شنو الحياة اللي فيه تتحب. ربي يقول لي. انا كنحب. على ذلك ياك مصديين هذوك العينين اللي خارجين اللي يخرجوا لي من لا يخوفوني، منين نحبه؟ الجزائر، انا كنثيق بالجزائر وكنبغيك انتيا وكنبغي الجزائر وكنبغي الشعب الجزائري وما كنعش بلا بكم وكنفيق بكم ونتغدى بكم ونتعشى بكم وانتم مقطرين من قلبي وما نقدرش ننسى الجزائر. تقطر لك ان شاء الله l'acide في ذاك القلب اللي باش تسكت علينا شويه، تلهى في روحك. L'acide اختي راه هما اللي كانوا كيقطروه في العشريه السوداء، قطروه. شوف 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 شوف، انتم ماكم عايشين في الرفاهيه. اسمع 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 اسمع، من الاخر. انا ما قلتش. ماكم عايشين في الرفاهيه. انا هاي بلاتي اش دخل ماكم الرفاهية؟ عايشين في العز. انا ما كنهضرش على الرفاهيه، انا قلت لك غير l'acide راه هو اللي كان كيتقطر في العشريه، انا ما قلت لك والو. واه ولا نجاوبك، ما كاش فينا لو عايش لاباس والحمد لله بما يرضي الله، اللي عاطيها لنا ربي بزاف علينا. ما دويتش على الرفاهيه، قلت لك l'acide هو اللي كان كيتقطر في العشريه ماشي الرفاهيه. يا واه سمعتك، يا سمعتك سمعتك. L'acide. صح، بعد شويه، بعد على l'écran، بعد شويه على l'écran، اقسم بالله راك تقدم نحسب. L'acide، شوفي قولي لي الوقيته العشريه فين كنتي ساكنه، شنو الولايه؟ نسكن في دارنا، ما يهمكش انت وين نسكن، ما تهمكش انت، ما تخصكش. لا قولي لي. انا اللي راني بنقولها لك برك برك، والله العظيم بنقول لك غير حاجه، الها في راسك واخطيك منا وعيشي حياتك. هادو لا يتفرجوا فيك، تسمع تضحك انت على الناس، انت عايش على ظهرنا حنايا وقاعد الناس هادو الناس تتفرج. شحال كان عندك في العشريه؟ شحال كان عندك تقريبا؟ عادي ما فيها حتى حاجه. كنت كاع زايده. كنت كاع زايده. عندك خوت كبار؟ ما عندي واه. كانوا عايشين في وقيته العشريه ولا لا؟ كانوا عايشين واه. عاودوا لك شنو وقع؟ واه هيا. بارك عليك. اي بلاد، اسمع اسمع، اي بلاد يوقع فيها مشاكل ويوقع فيها اضطرابات واي سما ذا كنت يا في ميزك انت دروك انا نقعد نحاسب، نقعد نقولوا للناس ما تنوضوش، عندكم انتم شغل راهي جاه اي الجنه عندكم، حتى انتم عندكم مشاكل وعندكم الشعب يدور على الدوله وعندكم زعما جات غير فينا احنا. لا انتم ناس، انت دابا انت وليتي زوينه ظريفه، انت انسانه محترمه. انت انسانه. انا واش راني نقول لك؟ هو انا راني نقول لك بلي في اي بلاصه كاين مشاكل. ودابا انت زويونه ظريفه وغوله وبنت الناس، وتحياتي ليك اختي، وحتى حنا ما قلنا لك حتى كلمه العيب. احنا فاني الحمد لله، ولاد بلادي كاع لاباس عليهم، كاع الجزائريين تحي لهم complet من صغيرهم لكبيرهم، وكاع على العين والراس، وبلادي ونموت عليها ورايسنا ونموتوا عليه كيما انتم تبغوا الملك تاعكم، ربي يهنيكم انتم وياه، وحنا نبغوا رايسنا ونبغوا بلادنا ونبغي ولاد بلادي وبنات بلادي، ربي يخليهم لي تاج فوق راسي. الحمد لله. Complet. امين. بالمليح فيهم وبالقبيح، حنا نسطروا بعضنا وكيما قال لك وكل واحد خلاص عند ربي، ماشي انت اللي جيت باش تسقمني ولا تعوجنا، الهف شويه في روحك وما تعرفش تعس فينا، احنا قتلتنا على بالك، قتلتنا بالعين، قتلتنا بالعين. انا قلت لك انا كنبغي الجزائر، كنموت على الجزائر. بك شوف يا ما تبغيناش، ما تبغيناش، غير خطينا، اخرج من حياتنا، اخرج من حياتنا، راك كي ذاك الجن، راك كي ذاك الجن اللي ساكن في الواحد، اخرج من حياتنا. الجن اللي كان في العشريه ناصر، ما تعقليش عليه انت، ناصر ما تعقليش على ناصر الجن، كان كيطلع في الحيوط في العشريه، ما تسمعتيش به وقيله. ما نعرف لا ناصر لا ناصير، انايا ما نعرف، يا انا ما نعرف لا ناصر لا ناصيره، انا ما يهمونيش، انا اللي يهمني انت. ناصر الجن كان عيش خويا حياتك سمعوا وربي يسهل لك في حياتك. امين. امين. ناصر الجن كان عنده قرعه ديال l'acide وطلع في الحيوط، علاش سموه الجن؟ حيت هو كان بحال الجن رقيق، كان هو واحد خونا معاه سميتو بولحيه، كانوا كيطلعوا على عباد الله في العشريه، واللي لقاوه ديك القرعه ديال l'acide كيخويو عليه. ولد الناس، ولد الناس، الله يحفظك. مناش من ولايه؟ شوف شوف خويا، انا ساكنه déjà واحد نسكن في الجزائر ونسكن في تيارت وبنت تيارت وتيارتيه وحره، وحتى ما تامنش خويا صاي. ونبغي بلادي، نبغي بلاد بلادي. برك انت في قلبي ندخل باش نطلع عندك باش نقول لك خويا اديها في راسك واختك منا، عيش حياتك وما تعيشناش حياتنا، وروح ربي يسهل لك. قتلتنا بالعينين تاوعك، عينيك خرجوا غير منا حنايا، خرجوا غير منا حنا عينيك، لا بغيت ربي يروح. كنبغيكم. تبغيك ان شاء الله الموت ان شاء الله بان نتهناو وحوجي منك. الدور في الوقيته د العشريه راه كاينه 250 الف ما عرفوهمش كي دابوا كانوا. احنا العشريه صح نسقسيك، العشريه دروك عشناها وكملناها ياك، وانت راك بتعاود ترجعنا انت على واش هي سنة؟ العشريه. لا. لا الحمد لله، نخرجوا في الليل ندخلوا كيما نبغوا، نعيشي. لا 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 لا، شوف، لا لا لا، هذه ديال نخرجوا بالليل انا ما نقبلش انهم اقسم بالله العلي العظيم ما عنديش بزاف من اللي جيت، كنا سهرانين برا قاعدين ولاباس علينا مع الدار معنا بنيته صغيرة وجينا للدار. واش؟ لا لا لا، الله يرحمك. ما ندي معليش، غدوه قايش تحل live نوري لك بلاني قاعدة برا، ونوري لك امه لا اله الا الله اللي قاعدة برا. طلعني معاك غدوه نوريك امه لا اله الا الله اللي قاعدة معايا برا. ناس تمشي وقاعدين ومجمعين ولاباس عليهم، واش بيك؟ تقول لي كنا سهرانين برا، واسمحي لي واش البلاد ما فيها احكام؟ راك تقول لي بلي ما تقدروش تخرجوا. من حنا غنخرجوا برا بالليل، من حنا سكيري سهرانين، ماشي سهرانين تاع سهره اللي هي في راسك انت يا الراس المبوقل. انا سهره تاع عائلة، سهرة تاع الله يسهر لك في جهنم ان شاء الله. افهم يا بني ادم يا شوفي الشي دابا وفوق. انا نهدر على اللي كان شي في وقت العشريه كاينه كثور من داك الشيء ديال جهنم كثور. عرفتي راه الناس كانت كتطلع للجبل واللي كان كيهرب والعائلات ما كانوش كيقدوا يخرجوا، واللي خرج ما سقسيك تيدخلوا عليهم من الحيوط ويدخلوا عليهم l'acide، ها اللي يخو على المقاطع ها l'acide. اسمع يا قرد، كارثة. اسكت صح، اسكت خلينا نهدر. بس سقسيك قالت لها هنا عندنا العسريه السوداء وعسريه مش كاع كي دايرة la couleur تاعها. انت ضروك شي الحياة اللي ضراتك؟ واش ضرك؟ انا الجزائر كان يعجبني نهضر عليها. مقهور منها، مقهور محرحراتك بزاف عليك خويا. اسمح لي انا ما عنديش الوقت اللي عندك نتايا، عايش غير بينا حنايا. سالم فضي ما عندي ما يدار. زعما بلادك نتايا لاباس عليها، ما فيها ما عليها، بلادك انت ما فيها والو، كلشي فقير، السلم والامان. واش انا غنهضر على الفقراء؟ لا والله انا خصني نتبع اللي عنده الفلوس، اما الفقير غا فقير. انا كنهضر على اللي عندهم الفلوس. الملك تاعكم يقصص لك الركابي، ما عندكمش الحرية حتى باش تنطقوا ياك؟ لا والو، كان عندنا الحرية على الجزائر، كنهضروا على الجزائر اللي وقعت في الجزائر. bien sûr، ميتين من كبيركم لصغيركم ميت منا الجزائر. انا شوفي كنهضر على الجزائر، انا اللي كيهمني هو تبون قلع لكم القلب، رجعكم تمشوا تهترفوا به. الجزائر وتبون هي اللي كنعرفوا حنا. شوف ريح منا شوية، نقص ما تهدرش منا ياك، نصيحة ياه، على الاقل يتسقموا عينيك، يدخلوا يرجعوا لبلاصتهم، تروح ديك الكحوليه اللي راهي مصديه في عينيك، المهم ماكش ترقد تبات راقد بينا، تروح لك ديك الجزائر. انا كنعرف غير الجزائر. روح. انا كنعرف غير الجزائر. شتي واخا يجي تبون شخصيا يقول لي ما تدوش على الجزائر، نعرف غير. خويا اسمح لي فارغ شغال، شنو نقول لك؟ مفضي، انا تنقول لك مفضي، ما عندي ما يدار غير الجزائر. اياك جاب لك ربي تبون يقيمك نتايا ويسمع بك اصلا نتايا ويجيك ويهضر معاك، mais ça va pas راك مريض نتايا، يدير لك حساب ليك نتايا ويقيمك ويهضر معاك من نيتك. الجزائر بصفتك ماذا؟ بصفتك ماذا يجي يقيمك ويهضر معاك؟ الجزائر هي اللي كنعرف، ما كنعرفش. شوف دابا واخا تقولي لي اللي قلتي، شتي تهضر لي على امريكان، تهضر لي على الدول المتقدمة الفقيرة، كنعرف انا غير الجزائر. شوف انا بلادنا، انا بلادي لاباس عليها، ما عندها ما خاصها، زينة. انت في تيارت، شعبها زين. انت في تيارت. واه انا في تيارت. وانتم اختي انا مالها تيارت، هما ما عندكمش حتى الماء. الماء هذيك ازمة وفاتت. علاك حاسب نتايا؟ نوريك دروك راهي عين تسيل، نوريها لك. تلقي نخرجك نوريها لك. تلقي ما نسمعوا، بغيت نسمعوا. والله غير نطلق ما تسمعوا، دقيقة اقعد معايا. ولكن ماشي تلقي بشوية، ماشي بشوية. بلع فمك عليا، دوك نطلق لك بزاف، ماشي غير شوية، ندوش لك بيه. بلع فمك عليا. لا دوشتي انت. اصبرت. ياك. اصبر لي تشوف. تسمعها بالله يقول تسمع. ولكن ما كنشوف والو، انت طالقه غالما، انا خصني نشوف. ما يمكن. يا اصبر، connexion يا رهج، انا راني بدلت بلاصة بعد. دابا انت تيرت وما عندكش connexion. خصني نشوف، طلقي الكاميرا، بغيت الكاميرا، انا بغيت الكاميرا. امينه، واش امينه قلت لك خرجي تشربي، قلت لك طلقي الماء. وماشي طلقي مويها، طلقي الماء، الماء. سمحت الماء صاير. زيدي الجهد، زيدي الجهد، جهد جهد. connexion. واش راني ندير؟ ما كيبان لي والو، انت طالقه، ما عرفتش واش طالقه تليفون ولا اش طالقه. طلقي انت الكاميرا نشوف. حسب عندي انايا ال citerne الكبيرة تاع اللي بغيت ال citerne الكبيرة، انت طالقه ليا غير الصغيرة. تلقي ال citerne الكبيرة ماشي الصغيرة. طلقه ال citerne ولاش طلقه الصغيرة؟ تلقي الكبيرة ديك الساعة. حسب ال citerne. انت طالقه connexion مشات، ال citerne اخوات. صافي خلي لك اميها، خلي لك ديك الميها، خلي يا ربي تسمح لي. ال citerne تاع اللي تحكم في كاع في كلش، نطلق. تلقي الكبيرة، تلقي الكبيرة ماشي ال citerne. ما تلقيش ال citerne الصغيرة، تلقي الكبيرة، حلي الكبيرة. اسمح لي، الكاميرا مابقاش تتحل. هذيك اللي كدوز لكل شيء. ياك الكاميرا حلفت لا تتحل على جالك. انا نحلها لك. justement اللي كنت حلتها هي، واش كنت حلها؟ ماشي، انا نطلق لك كاميرا، ديري قولي accepter، ديري accepter، ديري accepter، ديري accepter. دقيقة ونقلبها، باغي نبين. دابا انا بغيت ال citerne الكبيرة ماشي الصغيرة. فينا الحيط، فينا ترى الظلام عندك تما، نتوما لا ما لا ضو. مشات لها connexion هادي. وال connexion، connexion سميرة امينه. اصبر اصبر اصبر. connexion امينه، connexion مينه، هادي مينه. دابا مينه بالله عليك، دابا وقتاش غتوريني هاد المانه تتخوى ال citerne؟ ربي هادشي علاش كنتضامن مع خوك. وال citerne، ال citerne. غلق الكاميرا. انا نسدها، ها هي، ها هي. غلق الكاميرا. ها هي، ها هي مسدودة. شوف انا خرجت بعدت على ال connexion، c'est pour ça راني امبارطاجيا، ما عنديش انايا راه كاملت. اسمع من الاخر، كاين ما كاينش ماشي ما يخصش. انا الماء راه كاين ولاباس عليه، كون ما كانش في ميزك انت نموتو. كانت كاينه عندنا ازمة تاع طيرنا ديك الصانيه ديك النيشان، كانت عندنا ازمة تاع 3 شهور وعدات. كان ال barrage عندنا وقع فيه مشكل، كانوا يخدموا فيه، خدموه ولاباس. دروك رانا لاباس علينا، الماء راه يجي وقت ما نبخو عادي. جات على الماء هذا مكان. حاليا ما وقعش انت عندكم داك الاشكال. مينا حاليا صراحة، بكل صراحة، واش ما كاينش ازمة ديال الماء في تيارت حاليا؟ والله العلي العظيم ما كاش اعظم من ربي، لا انت لا انا، غير كاين الماء ولاباس عليه. السيتيرنا ديال الدار الصغيرة عامرة والكبيرة عامرة بجوج. هي ودي كل شيء عامر وراهي دروك راهي تسيل غير وحدها، واه. لا، ديال الدار عامرة كاملة ولا ناقصه؟ يا عامره، عامره، راهي عامرة وتنولي تعمر كلش، راهي باقية دروك تسيل وحدها. واخا، بلاتي نشوف هذا الفيديو، لان يمكن كنظن موريش كيبان لي عنده شي مشكلة ديال الو. لا، هادو باقيين عاد كيعمروا، ديك الساعة كانوا مازال ما عمروش. اسمع اسمع، راني نقول لك كان كاين عندنا مشكل والحمد لله. كان كاين، ما قلتش ما عندناش، ما نكرتش وما قلتش باللي ما كاش. لا لا، كان كاين والحمد لله. لا، دابا حنا ما حنا كاع ما وقعش عندكم انتم كاع مشكل؟ ما وقعش انتم عندكم كاع مشكل في حياتكم؟ لا، ما كاش ملح، مستحيل. انا ما قلتلكش ما عندناش مشكل، عندنا مشكل في الماء دابا. خلاص. دابا عندنا مشكل في الماء. عندكم دروك الماء مشكل، هي احنا لا ما نعايروكمش. انا نسمعك دابا، نسمعك، خليك معايا. انت غتسمعي المال دابا غادا تسمعي المشكلة ديال دابا. انت سمعي، الماء كيخرج غير بشويه، سمعي. بشويه. شتي، حتى حنا عندنا المشكل، ماشي غير نتوما. لا، احنا دروك لاباس. كان عندنا المشكل تقطع عندنا وما كانش يجي، وخدموا لنا دروك الماء وراه يجي ولاباس عليه، ماشي كان حتى مشكل، هذا ما كان. الحمد لله، الحمد انا لله. ما نكرتش وقلت ما كاش. لا، دابا انا قلت حنا عندنا المشكل ديال الماء، زعما عادي جدا. يا سيدي، قال لك اللي يضحك يلحق. لا. ياك اللي يضحك يا ويضحك يلحق. خليهم يضحكوا، انا السيتيرنا عندي خاوية وماشي مشكل وعادي جدا. وحتى انا قلت، حتى انا ما نكرتش، قلت باللي كان عندنا كاين اشكال. انا قلت ما كاش؟ لا لا، قلت كان كاين والحمد لله اجا وراه لاباس عليه. كان عندنا اشكال في الخزان كاع الكبير، وقع فيه اشكال، حبسوا باش يصنعوه، كي تصنع رانا لاباس علينا الحمد لله، رجعنا كما كنا من قبل عادي. جات على الماء، زعما الماء عندكمش الماء، نقعدوا حياتنا. تخيل عام من الصيف اللي فات للصيف هذا، عام كلنا متنا، كلنا قارضنا. انا ما قلتلكش ما عندكم الماء، قلت لك واش باقي عندكم المشكل ديال الماء؟ حنا وعندنا مشكل ديال الماء. لا خلاص، كنا باقيين، كون جيت شكيت لك انت وقلت لك روح ريقلها لنا. هو دابا المهم انت كي تهضر انت كنت تريقل. ياك كنهضر انا كلشي كيتريقل. ياك في ميزك، هو الا خطات من عند بالله عاد من تروح، ولا خطات بالله لما تروح. والحمد لله، خليوني ندوي. ولا ذبح، وكي تذبح علينا انت باغي حنا تروح من عندنا، باينة باللي donc نبقى كل نهضر. ذبحه بريقله. donc نبقى نهضر ولا نسكت؟ خويا فهمتنا، غير سكوت لا بغيت ربي. يا خلينا باغي نقعدوا في المشاكل وفي الغبينه، خطينا يا لا ما تهضرش. حي حوجي انا. من الاخر خويا، شوف شوف، من الاخر يا حوجك في عمرك ان شاء الله. روح، شنو نقول لك، روح بعدنا واختك منا وديها في سوق راسك، وديها في راسك وراس بلادك والملك تاعك والحاشيه تاعك. حنا رانا لاباس علينا، رانا في بعضنا، ناكلوا بعضنا، نتحابوا مع بعضنا، حاجة ما تخصكش. انا قلت لك بلادي ورايسنا وبلاد بلادي وشي كاع العين والراس. لا، شوفي، هذه ديال ناكلوا. وانا عايشه في بلادي، مانيش عايشه كيما يقولوا لك عايشه لهي ولا ما على باليش، عايشه هنا ولا باس عليك. نتوما زومبي غتاكلوا بعضكم، قولي عند بلا مش طاغاش. انا خبرتك، قلت لك ناكلوا بعضنا، نتحابوا مع بعضنا، شي يخصنا حنا؟ كيفاش تاكلوا بعضكم؟ واش انت بعقلك؟ واش كتعرفي اش كتقولي ولا؟ واش انت واش دخلك انت؟ واش دخلك انت؟ واش دخلك؟ لا، واسمح لي. لا صح، انا بغيت ربي بعد علينا غير عينيك، بعد علينا غير عينيك. الجزائر. ويا ذاك النيف حي عليا، طيب بلي كنت قريب تجبدني للزغاد، هذا واش نيفك مليح. اقسم بالله تزيد شوية تجبدني بنيفك. روح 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 في روحك، روح. كنعرف غير الجزائر. فين مشيت يا مينا؟ ما عرفت مينا فين مشات، طارت لها connexion واقيلا. وانا خوتي بيني وبينكم، نتوما خوتي في الجزائر، واش انا يمكن واش تتخيلوني نعيش بلا بيكم؟ واش تخيلوني انا شي نهار نعيش بلا جزائر، بلا ما ندير live على الجزائر ولا بلا ما نهضر على الجزائر؟ ما يمكنش. باش غناكلو خبيز، باش غنسترزقو، باش غنعيشو، باش غادي نديرو الطوموبيلات والديور، باش غادي نسافرو، ما يمكنش. الجزائر راه نعمه، الجزائر نعمه، نعمه وقوه. والله يخلي لنا الجزائر. على بالي يا اختي. بالك tellement راك تتبع الجزائريين، عينيك خرجوا. مازال ان شاء الله غنتبعكم باذن الله، ما حدي باقي بالحياة باذن الله. عباك ما لقيت ما نقول لك والله، يعني اي حاجة نقولها لك خسارة فيك. اللي بغيتي يا اختي مقبولة منك، هانيه. مقبولة مني؟ هي مقبولة منك. روح دير كاش محتوى في حياتك، دير كاش خدمه، كاش حاجه، تبع غير في الجزائريين وش بيك؟ عباك ال live تاعك لو كان يخرجوا الجزائريين من ال live تاعك، العوينة تاعك ما تطلعش. وانا كنقول لهم اجيو، نتوما اللي كتجيو، مرحبا بكم. راك مطلع ال live تاعك غير بالجزائريين. والحمد لله. الحمد لله. ياك؟ على بالك لو كان نديروا لهم انسحاب، ال live تاعك يولي فيه زوج. وخليهم جوج، وباش غنعيش الا مشيتو نتوما؟ تبقى غير انت وعينيك. مرحبا بكم، بغيتكم ما تمشيوش، انا بغيتكم تطولوا معايا هنا. باش تاكل من عندنا الخبز. خبز وشلاضه واللحم والكفته والدجاج وكل شيء، الحمد لله. مرحبا بك. مرحبا بك يا ليلى. انت اختنا، فين مشيتي؟ فين مشيتي يا اختي؟ انت اختي، مرحبا بك. علاش مشات؟ علاش؟ فهمش غير بوحدة. بالعكس انا مرحبا بك اختي، مرحبا بك. الا مشاو الجزائريين ال live ما يطلعش، بالعكس انا بغيتكم تبقاو هنا، مرحبا بكم. Double kill. Look at me go. I'm not the old me no more.